صلوا على حبيب محمد وآل محمد يا شباب، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفون يا شباب، اكبر سندويشة لحم او دونر بالعراق باكمله يا شباب. خلينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبلش. وقبل ما نبلش يا شباب، لا تضيعون تعبي ببلاش الله عليكم، الكل تشق ب like وخليه يصعد لعشاق السندويشات يا شباب او لفة اللحم الكبرى. هسه شلون نبلش بيها؟ انا بصراحة قررت انه اكل اول شيء اللحم، يعني نبلش من اللحم وبعدين نقص صمونه، ايه هيك يصير. يلا بسم الله نبلش بيها. طبعا يا شباب، بداخل هذه السندويشة 2.2 كيلو غرام عدل لحم. راح يصير مثل التشريب. انا قررت اليوم اشوف قد راح اخلص من هاي السندويشة، يعني مو تحدي ولكن انا سويت لروحي تحدي، قلت خل اشوف يعني قد اقدر اكل من هذا. جبت معاها سنينة من شيء مرتب، يعني هنقدر نخلص نصها. طبعا طعمة اللحم تموت. شوفوا كمية اللحم يا شباب مع الصلصة، الشي مرتب. أنا شو أسوي؟ بهاي الخبزة حتى أعرف قد ما أكل كمية اللحم. هاي راح تظل هنا، تمام؟ أوه، هسه تمام، هسه واحد يقدر يتحرك. أنا أبد ما مجرب شيء كبير، يعني مثل أكلاته همبرجر كبير أو صمونة كبيرة، نجرب بس أصغر من هاي. قلت خل أجرب وأشوف ايش قد آكل أنا من هاي الصمونة. والله يا شباب كمية عملاقة. شوفوا اللفة مرتبة. يا أخي أنا أحس شيء طيب دائما من يستاهله من خلف الكاميرا. حبيبي جربه بس. لا والله مشكور. بس فاستق بيها. مشكور عيني. ابن العم حبيب القلب. شوفون شباب، طبعا تقريبا ربع خلصان، 2.2 كيلو غرام، لا تنسون. طبعا هذا بصراحة ما خليت صلصة أو الصوص مالت هذا اللحم. مالت السندويشه، خفت لا الصمونه تتفلش، ولكن اللي سوت صمونه ابن حلال، طبعا مسويها شيء مرتب، ربي يحفظه ويحفظكم. وين ابلش؟ وين ابلش؟ بس قولوا لي، يعني ابلش بيه يا شباب لو تقولون. اوه بوب شنو؟ شوف جايك، الله حيو، الله حيو. شنو؟ هذا محمد العالم المصور. السلام عليكم، شلون متابعينا الغوالي؟ اليوم عازمنا شخص عزيز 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 على قلبنا. وجاي. ونتمنى انه لا تنسون احمد العالمي باللايكات وبالاشتراكات، وعزيز راح نخلي الرابط مالته بالوصف، انه تجون تكملون المقطع العالمي. طبعا تمام. فقد الذاكرة والله. تمام. طبعا اليوم جبت المصور والكادر كامل، وانه راح يشاركونا بهذه ان شاء الله، بس الرجال يعني راح الله اكبر، انا وياه راح نصور ان شاء الله، والعالمي راح يصير ورانا، محمد العالمي اكيد راح يصورنا ويشوف الشغلات والمونتاج والسوالف هذه، لان خطيه بكل مقطع وبكل شيء محمد العالمي موجود ويانا قلبا وقالبا. هسه انت شو تقول بهذا يعني؟ شو تقول؟ شو تقول؟ بس قل لي عن هذا منظر وعن شغلات. منظر يجنن وطعم الريحة ما يحتاج. بس اليوم جاي اليوم مصور. لك عمي، بس قل لي يعني شوفوا المصور شباب، بس شوف. حبايبي. ما شاء الله تبارك اموت الرحمن. عليكم. وين؟ اروح. وين والله ويانا ويانا. يلا خلي شباب قدموا بكل التعاليق تحياتكم وشغلاتكم لاخوي الكبير واللي هو المصور ربي يحفظه. لقناته الرسمية لاحمد العالمي يا شباب، وان شاء الله راح اللي يشوف يريد يشوف المقطع كامل يا شباب، راح اخلي الرابط الشخص راح اثبته بالتعليقات، وراح اخلي الرابط مالته بالوصف. واتمنى يا شباب كل اللي يشاهدوني بهذا المقطع، هسه تقولوا ليش ما اكلت وليش ما سويت وليش ما ادري ايش، بس قلت اريد اشارككم بكل حياتي، لازم يعني ايش اسوي اكل بيت، انتم تصيرون شريك الحياة كلها. فيا شباب مثل ما قلت لكم راح اخلي الرابط القناة، واللي يريد يشاهد يشوف المقطع بالرابط، يفوت على الرابط يشوف المقطع اني والشخص اللي عزمني كامل، يعني يشوف كم دقيقة، 10 20 30، واللي هو المقطع راح يصير من طقطق. بالسلام عليكم، والله استمتعنا اليوم بهذا المقطع، واتمنى يا شباب تفجرون هذا المقطع باللايكات، يعني شيء طالع من الطريق يا شباب. اني والرجال اللي عازمني، لان والله يستاهل خطيه التعب بهذا المقطع جدا جدا يا شباب. انتظركم ان شاء الله، تراني جعت والرجال هم جعت. انتظركم ان شاء الله بالرابط وبقناته، وان شاء الله نستمتع كلنا بهذا المقطع اللي راح يصير بالقناة. وتحياتي لكلكم شباب وبنات، اموت عليكم، وان شاء الله تعال تعال هناك.